مرحبا، كيفك؟ شو أخبارك؟ ليك والله العظيم متضايقة كتير، سمعني شي من عندك، بدي روق. يا الأسد حسون الشهباوي على المايك، راب سوري production. خلص اخرسي بكفي، مليت انا من كذبك، مليت على كل لحظة قلتلك فيها بحبك. ليش هيك عملتي فيي؟ طيب انا شو عملتلك؟ معقول بس لاني بحبك هيك قلتلك؟ سهران عم بتعاطى لحتى اقدر انساكي، ما عم اقدر انسى كل لحظة عشتها معاكي. صرت صلي لادعي ربي يخلي لي اياكي، ما بدي اياكي صدقيني اني كرهتك، انت تركتيني مو انا تركتك. الجرح منك وعد رح ردلك بداله، رح عيشك كل شعوري لما عيشتي قلبي لحاله. كل دقة بموت لو تعرفي شو كان سؤاله. معقول انا عشقتها؟ معقول ضحيت كرمالها؟ معقول بعد قلبي كرمال تشوف بحالها؟ طيب شوفي حالك لا تنسي الدنيا دوارة، بسمحك بقلبي لما بينكسر قلبك، تلف الدنيا فيكي وتذكري مين اللي حبك. شو رجعة بدك؟ ندماني ما بكفي، رجعنا لنفس اللحظة بس هالمرة بصفي. شو رأيك احرق قلبك مثل ما حرقتي قلبي؟ كنت احرق حالي لحتى اشوفك عم تبكي، وانا نايم بكابوسي كنت اصرخ انت وينك؟ طيب انا شو ذنبي؟ مو.